عندنا ربع مشاريع افريقية اللي تقريبا كل الدول والامم المتحدة على راسها تشكر الجزائر في بداية مشاريع ادماج افريقي حقيقيه. خرجنا من ال politique هذيك نتاع دير هذه ودير هذه. عندنا اليوم الالياف البصريه، la fibre optique، رانا داخلين بها النيجر، نيجيريا تاعنا. عندنا الانبوب تاع الغاز اللي من نيجيريا يمشي لاوروبا عبر النيجر والجزائر، بالاضافة الى التنقيب في النيجر لفائدة دولة النيجر بالطبع، يعني اللي يعود بالرفاه على الشعب النيجيري يدخل بالنسبة لاستهلاك الغاز الى اخره. الجزائر تقوم بكل هذا. كل هذا. احنا قلنا الجانب النيجيري احنا نمولوه، عندهم مع اشقاء وضعاف ماليا، معليش نمولوه. عندنا السكة الحديديه، برنامج نتاعنا باش ندخل لباماكو وباش ندخل نيامي، السكة الحديديه.